السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم حبايبي، عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين. ان شاء الله هشتغل معاكم النهاردة جوانتي حلو قوي، سهل وبسيط. هشتغل معاكم بالفتلة دي، فتلة الهيمالايا، فتلة الرفيعة الناعمة. هشتغل غرزة البف. عموما يعني الغرز اللي هي بتبقى كبيرة شوية زي البف دي، والغرز اللي بتبقى مجسمة دي بتبقى عايزة فتلة رفيعة، مش عايزة الفتلة السميكة ولا الفتلة الوسط، دايما عايزة الفتلة الرفيعة عشان تعرفي تشكلي فيها براحتك زي ما انت عايزة. تمام. هستخدم معاكم ابرة رقم مقاس 3.5. طبعا هنشتغل مع بعض المعصم الاول زي ما قلت لكم قبل كده. بتاخدي دوران المعصم بتاعك وبتشوفيه مقاسك كام وبتشتغلي عليه بالمازورة، وبعد كده بترتفعي باي غرزة انت محتاجاها. تمام. هنبدأ مع بعض ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. بس قبل ما نبدأ يا ريت ما تنسيش اللايك والشير والاشتراك في القناة وفعل الجرس. يلا بينا نبدأ نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونعمل عقدة البداية بتاعتنا اهي. نسحب كده الخيط ونقفل كده. تمام كده. ونشتغل مع بعض 16 غرزة. كده 16 غرزة. هنشتغل مع بعض غرزة نص عمود. هلف الخيط على الإبرة وادخل هنا في أول غرزة تقابلني واشتغل فيها غرزة نص عمود. كده انا سحبت الخيط، بقى معايا 3 لفات على الإبرة، هطلع منهم مرة واحدة وارجع الف الخيط على الإبرة وادخل في الغرزة اللي بعدها واسحب، يبقى معايا 3 لفات اطلع منهم برضو مرة واحدة. تمام. خلص كده لغاية نهاية الدور. اهم حاجة التأسيس في اي حاجة تعمليها، اي مشروع تأسيسي كويس وبعد كده تشتغلي الشغل يطلع معاكي مظبوط. اخر غرزة معانا اهي، ده العرض بتاع القمر. هرتفع بواحد اتنين والف القطعة واشتغل هنا في الغرزة الخلفية دي زي ما قلنا قبل كده. هدخل هنا في اول غرزة واسحب غرزة نص عمود والف القطعة الابرة وادخل في الغرزة اللي بعدها اهو لغاية ما اخلص السطر. كل ما اخلص دور برتفع باتنين سلسلة وارجع الف القطعة واشتغل، اخلص الدور وارتفع باتنين السلسلة وهكذا لغاية ما اخلص الطول بتاع المعصم بتاعي، وبعد كده هنقفله ونطلع بالغرزة اللي انت عايزاها. طبعا الغرز دي بحرها واسع وبحرها كبير وغرز كتيرة جدا، اي غرزة تعجبك سهلة ليكي اشتغليها على طول. وانت بتشتغلي جوانتي دايما اعملي الفردة الاولانية وبعد كده ركزي بالفردة التانية تطلعي الغرز مظبوطة بالظبط. بيسجلي في ورقة جنبك علشان ما تنسيش عدد الغرز، لان الغرزة بتفرق معاكي في الوسع وفي الطول. كده اخر غرزة. اهم حاجة اخر غرزة دي ما تنساهاش، وارتفعي باتنين وتلفي القطعة وتكملي لغاية ما تخلصي الارتفاع زي ما قلتلك. اخلص الطول وارجع اكمل معاكم شكل الغرزة بتاعتنا الرئيسية. خلاص كده بعد ما وصلت للطول بتاع مقاسم الجوانتي بتاعنا هنبتدي نقفله. تمام كده. هندخل هنا في اول غرزة بتاعت البداية واسحب الغرزة. تمام كده. وهنقفل زي ما اتفقنا كل غرزة الغرزة المقابلة ليها هنعمل فيها غرزة حشو. تمام كده.
كده وصلنا للغرزة الأخيرة. خلاص نقلب بقى كده المعصم بتاعنا اهو، شايفين التافلة بتاعته، فريش بينها وبين شكل الغرز التانية. خلاص لحظة كده نخلص من الخيط ده، تسحبي كده هاجي هنا مرتفع بواحد، قبل ما ارتفع هسحب الغرزة دي خلاص كده ارتفعت باتنين غرزة. هاجي هنا في النص، شايفين هنا هلف الخيط على الابرة واسحب. بعد ما ارتفعت باتنين سلسلة هاجي هنا وادخل اشتغل غرزة بف، هسحب 4 لفات، 1 2 3 4 شايفين، واخرج منهم واقفل عليهم بغرزة، وبعد كده اشتغل غرزة البف التانية، 1 2 3 4 شايفين شكلها، واخد غرزة واحدة بس وارجع ادخل هنا تاني، اسيب العمود ده وادخل هنا اسحب غرزة بف من 4 لفات، 2 3 4 واقفل عليهم بغرزة، وبعدين هاخد غرزة البف التانية دي، 1 2 3 4 واخد سلسلة واحدة بس، وارجع اكرر تاني هنا وادخل هنا في النص واسحب 1 2 3 4 واقفل عليهم واخد غرزة واحدة، وارجع اكرر تاني 4 لفات، 2 3 4 واطلع منهم واقفل عليهم بغرزة. تمام كده، ارجع اكرر تاني هنا وادخل غرزة بف، 2 3 4 واقفل بغرزة، وارجع اكرر تاني 1 2 3 4 واقفل بغرزة، وافضل شغالة كده لغاية ما اوصل لنهاية الدور. 1 2 3 4 غرزة، 1 2 3 4 شايفين شكل الغرزة. وصلت هنا لنهاية الدور، هدخل هنا في الغرزة بتاعتنا واسحب منزلقة، وارتفاعاتنا زي ما قلت لكم تبقى 1 2 بس، 2 سلسلة بس. هاجي هنا بين كل غرزة بف والتانية هشتغل فيها غرزتين بف، هدخل هنا واسحب 4 لفات، 1 2 3 4 واخرج منهم واقفل بغرزة. تمام كده، وارجع اكرر الغرزة التانية، 1 2 3 4 تمام كده، واقفل بغرزة.
هرجع تاني اجي هنا بين الغرزتين، شايفين؟ ادخل واشتغل غرزتين بف تانيين، كل غرزة مكونة من 4 لفات، واخرج منها واقفل عليها بغرزة، وارجع اكرر تاني، وهكذا لغاية ما اوصل فتحة الصباع بتاعنا ده، لغاية ما اوصل هنا. تمام؟ يبقى انا هشتغل كده، شايفين اهو، هشتغل لغاية ما اوصل لغاية هنا عشان نفتح للصباع ده فتحة ونكمل بقية الجوانتي. هخلص السطر وارجع لكم. خلاص كده خلصت السطر التاني. هقفل برضو بمنزلقة هنا في الغرزة التانية، وهرتفع بواحد 2، وهكمل بنفس التنسيق. هدخل برضو بين البف واشتغل 2 بف، واخد غرزة وارجع اشتغل الغرزة التانية، البف التانية 2 3 4، واخد غرزة. هفضل كده اكمل لغاية ما اوصل للطول اللي انا عايزاه. هكمل وارجع لكم. كده بعد ما ارتفعت وخلصت 6 ادوار، تمام، هقفل هنا بمنزلقة وارتفع بالاتنين سلسلة بتوعنا. بعد كده هكمل عليهم، يبقوا 10. هكمل 8، 1 2 3 4 5 6 7 8، دول هيبقوا الفتحة بتاعت الصباع. والف الخيط على الابرة وهسيب الفستونة دي والفستونة التانية، وادخل اعمل بف هنا 1 2 3 4، واخرج منهم واقفل عليهم. تمام، واخد الغرزة اللي في النص وارجع اكمل هنا تاني غرزة البف التانية 1 2 3 4. خلاص الفتحة دي بتاعت الصباع. هخلص كده بقية السطر وارجع نكمل بعد السلاسل دي هنعمل ايه. خلاص كده خلصت السطر. شايفين السلاسل اللي احنا اشتغلناها دي؟ هاجي هنا اعد 1 و2 وادخل في الغرزة التانية دي اللي هي الارتفاع، وهقفل بمنزلقة. يبقى انا كده قفلت السطر. تمام كده. بعد كده هرتفع بواحد 2. خلاص هدخل هنا، هسيب اول غرزة وادخل في التانية دي واسحب 1 2 3 4، واخد سلسلة وارجع اكمل 1 2 3 4. تمام كده، وارجع اعد 1 2 3 وادخل هنا واشتغل غرزة بف كمان 2 3 4، واكمل 1 2 3 4، خد سلسلة وارجع ادخل هنا 1 2 3 4 واقفل بسلسلة. بعد ما قفلت بمنزلقة هنا هشتغل على السلاسل دي، اتفق بسلسلة واشتغل هنا غرز حشو.
على السلاسل دي كده بالترتيب. تمام كده. كل غرزة هدخل اشتغل فيها غرزة حشو. تمام كده، خلصت السلاسل اهي. هشتغل بقى غرز بف عادي خالص، 1 2 3 4، واخرج منهم وارجع اعمل سلسلة واكمل 1 2 3 4 سلسلة، اكمل بقية السطر 1 2 3 4 سلسلة، 1 2 3 4. هكمل لما اوصل للناحية التانية دي. كده خلصت السطر وباقي عندي سلاسل. هشتغل فيها هنا فستونتين 2 بف، واحدة هنا واحدة هنا. تمام كده. هعد 1 2 3، هدخل هنا في الغرزة التالتة واشتغل غرزة بف، 1 2 3 4، واسحب الخيط واعمل غرزة وارجع اكمل هنا الغرزة التانية، 1 2 3 4، واخد سلسلة وارجع اعد 1 2 3، ادخل هنا 1 2 3 4، واسحب، اعمل سلسلة واعمل غرزة البف التانية اهي، 2 3 4، واسحب منهم واطلع واشتغل سلسلة. بعد كده ادخل هنا في الغرزة دي، 1 2 3 4، يبقى اشتغلت انا هنا فوق، هنا 2 بف فوق السلاسل. وبعد كده هكمل الدور، ولما اوصل هنا اقول لكم هنعمل ايه. كده انا وصلت لنهاية السطر خلاص. هشتغل هنا، شايفين هنا الفتحات دي، هنا هشتغل 2 غرزة حشو، وفي النص هنا 2 غرزة حشو، في كل فتحة هنا اشتغل فيها غرزتين 2 حشو. تمام كده. هدخل هنا واشتغل 2 حشو خلاص، واللي بعدها 2 حشو علشان مبقاش مشدود مني. بين الغرز البف وبعضها هشتغل 2 حشو، وفي الفراغ هشتغل 2 حشو.
خلاص كده انا خلصت، وصلت كده لنهاية السطر، اخر غرزة حشو اهي، شايفين شكله. بعد كده هقفل هنا بمنزلقة واسحب الخيط. تمام كده. هاجي هنا في الغرزة دي واعمل عقدة، هنعمل بروفة. شايفين شكله. كده الفيديو بتاعنا خلص. طبعا بتمنى الشغل يعجبكم، وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.